خويا لاباس؟ كنتي اخترت لينا الباب ودي في يدك، شو واقع؟ اخ ودي شي مالكوش ناسي؟ حيت انا دابا 100% كنحلم. ايوا فيق فيق وتوكد معايا. شكون اللي مصيفطك؟ هذاك ولد قرزوم؟ نسيت على سميتك. بيضة. عجباتك ياك؟ بيضة مسلوقة ولا مقلية ولا مشوية؟ البيضة mon amour، البيضة mon amour. الله جمع راسك واحد شوية، اش بغيتي دابا؟ قولي لخالتي فوزية راه قال لك بيضة ولد قرزوم راه كيتسناك. الله، نتوما مرتاحين في هاد السميات، ما عندكم حتى مشكل. انا راه حتى شفتك عاد ارتاحيت. بصح والله العظيم. وسير تسلق من هنا بركة من الهضرة. بشر كيدير بيضة بيضة. ياه متواضعة.